يلا يلا نوضوا بواحد الماسك ساهل. هانتوما البنات تاخذوا الخميره عاشقه وتاخذوا الورد صافي، ونديروه يا اختي ونخلطو، نديرو ماسك يا اختي لوجهي. دابا عندنا العشية هادي نديرو في وجهي ونبقى بيه واحد شوية ونغسل وجهي. يلا البنات يلا نوضوا، ما تعكزيش اختي على راسك، نوضي يا اختي صايبي هاد الماسك راه ساهل ومكونات راهم موجودين، الورد والخميره، خميره عادية ديال الدار صافي. تحركيهم يا اختي وديريهم ماسك يا اختي في وجهك. ايوا نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، وما ترخيش على راسك، نوضي يا اختي تهلاي في صحيحتك، النهار كامل حنا ضالين في التماره. نزيد ثاني، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.